نرجوها لكل المستمعين موجي إذاعة مكناس. دازت. الوقت داكشي مشى. هذا الضريح ديال مولاي بوشار خمار. دابا انا كنتوجد في الضريح. هاد دخل هاد الباب. ياه، نحيت سبرديلتي، سبحان الله العظيم. في الصحراء. ياك. في الغار كياكل الخبز، كلا راه في الغار مع الصحراء كان كياكل، فاش كلا معاهم الخبز. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. ها هي. الحسن الثاني. الحسن الثاني، الله يرحمه والله يجلل عليها الرحمة ويتبعنا بهم. مشيت دابا سولت مالي القرنه اللي كيذبحوا، مالي القرنه اللي كيذبحوا، السيد اللي مكلف كيعطي الوراق. انا جاتني 36 اللي كيدخل لبير الشفا باش يغسل، ولاو بالارقام. وهذاك اللي كيعطي الارقام سولته انا، قلت له الله يسهل عليك، شي هاد الذبايح مذبوحين، هاد الحواله شي 3 د الحواله وشي 4 ولا 5 د الفرارج. قلت له دابا هاد الفرارج هادو اللي كيجيبوا هاد الذبيحة هادي، واش كتفرقوها، واش كتصدقوها، واش كطيبوها؟ جا هو قال لي يا ودي هاد الفرارج هادو كنقلبوا فيهم البيع، كيوليو يبيعوهم للناس، وهذيك راه كيفرقوها على صحاب الدوار. ما بقيتش عاقلة على الدار، ولكن غنولي نسول على الدار واحد السيد. طيبة واللي بغيتي خذي. دير هذا الداخل صافي. ارانا هذا، بسم الله، اللهم بارك. هذا الاول يشي عليه تبارك الله. كاين شي واحد اخر اكثر من هذا؟ ها هذاك شحال؟ هذا شحال؟ بحال خلي لي هذاك الاول اللي هزيتي الاول. قلت لك الاول هذا باش ما يدبزوش. خلي هذا الاول. انا قلت لك هذا خويا. صافي، قال لك الاول عليه تعول. تعول، حنا مشينا ليلو. قلت راه هنا هي ولا؟ بالصحة بالصحه، شكرا، الله يخلف عليكم. ندير عندهم الرقية. الرقية، اه. تعرضوا لي، كيقولوا لي ما تمشيش ما تمشيش، راك عارفه، كيقول لك. حرام حرام حرام. ومنين تلاقاني ربي مع واحد الشريف، حتى حاجة ما هي حرام. ياكي. حتى الشوفان قال لك ماشي حرام، ماشي حرام، قال لك ودابا عرفتي الشريفة شنو قال؟ قال لك كانت جاية وباغيه الحوت. وشوف ربي، جاية كتقلب على الماكله، باغية والله الحوت. العظيم راني نويتها كان. ها هو ربي يسر لها في الحوت. بصحتها. زعما. كتاكل صدقه لا. هو ماشي هذه زعما صدقها عليك، هاد الطبلة هذه حطوها ديال الماكله، اللي داز كيقول له هديه ماشي صدقه، هذه هديه ديال الشرفه. اللي عاودتي عليها. اه. مشات، يعني ملي مشات تخدم في الفريز حرقت. حاجه، ايوا فين هاد الغبور؟ ايوا نشوفوك شي. نديرو في بعض. القران بحال بحال. الله لا اله الا هو الحي القيوم. كندخلوا مع الدريب هذا، ها هو، وغندخلوا عند واحد المراة وغندخلوا لواحد الشجره. لاباس عليك؟ كي دايرة مع صحيحتك؟ هانيه؟ ها كريمه. جاو الضياف. كريمه، هكا درتي هاك الرومه، لاباس؟ عرفتها. شويه؟ لا، ما تعقلتش عليا. ما عندك شيء. لا، كي بقيتي؟ كي بقاو وليداتك في كازا؟ لاباس عليهم؟ هانيين؟ كلشي لاباس؟ يبارك فيك وخليك على خير. امين. أخبارك انتي؟ الحمد لله. ربي يعز عليك. الحمد لله. جيت قلت والله تندخل نزور الشريفه، تعطينا شي دعوه الخير. الله يسهل عليك. الله يجعل بحال وليداتك. الله يعطيك ما بالنية بخاطرك. امين. الله يعطيك ما بالتمنيه بخاطرك. امين. الله امين. يسهل امين. عليك. امين. الله يحيد عليك آمين. حاجة حاجه. امين. الله يحيد عليك الغيار، الله يحيد عليك ما ضرك، الله آمين. يحيد عليك ما ضرك، الله آمين. يحيد عليك ما ضرك، الله يجعلك تقي دي خويه وتردو عند رب، ان الله سميع عليم، القران العظيم. امين. الله يا يكبر ربي. عليك بالخير. امين. الله يصوب لك. غندور نزور هاد الجهة ونولي عندك. مرحبا. صافي. لاله عيشه. اه. باش تخرج لاله عيشه. نخرج غير دغيا ونجي. عارفة. اه، ها وانا كنجي عندك، غندوز دغيا دغيا لهنا ونولي عندك ان شاء الله، باذن الله الخير الله. الصيف والزريعه، الحمد لله كاينه هاد الدريبه كندوزو منها لاله عيشه. نحل البويبه من هنا، راهم ساكتين دابا. هيا انا حليت الباب، الباب جاي في وسط هاد الدار. هادي هي لاله عيشه، هنا كنخرجوا لها من هنا. هادو اثارات بني قديم، ولكن هنا دافنين لاله عيشه. هنا كل واحد شنو كيدير، هنا كيشعلوا الشمع. هادي في مولاي بوشا الخمار، نتوما كتشوفوا. هادي كاين اللي كيعرفها في مولاي بوشا، كاين اللي ما كيعرفهاش، كيقول لك هذه هي الشجرة ديال لاله عيشه. هنا كل واحد شنو كيدير، واحد شنو كينوي، قال لك النية. انتم تبارك الله، الفرار، الدجاج، اللي بغى يشري ويذبح. هاد الشجرة كاين اللي كيجي يزور مولاي بوشا الخمار، ولكن ما كيجيش لهاد الجهة هذه. ها هو الضريح، هانتوما كتشوفوا. دابا انا كنتوجد هنايا في هاد البلاصة هذه، محسوبة على الجهة ديال لاله عيشه. ها هي هذه كيدخلوا يزوروها. ايوا تبع الزيارة للجميع، قبل ان شاء الله ما نزورو قبل رسول الله هو الاهم، والنية بالنية والمقصود الله، ربي يوفي المقصود للجميع. انتم البنات كيديروا الحنه، كيجيبوا الحنه، كيديروا هنا الشمع، كيهرقوا الورد، الريحان، كل واحد على حسب النية ديالو، المقصود ديالو اللي جاي، والمقصود هو الله تعالى. انتم القراعي، الزهر، كل واحد شنو كيدير. البنات انا راه ما جبت حتى حاجه، ما شريت حتى حاجه، جيت زايره والله ينفع الجميع، هذا اللي غادي نقول لكم. دابا كاينه هاد الباب هادي من هنا البنات، ها هي مسدوده، حتى كطلبوا الاذن من مولاتها عاد كتحل الباب وكتزوروا صراحه، وكيبان كيعطيها البركة اللي قسم الله. صافي، دابا غنمشي بحالي، الله يرحم زار وخفف. عيطين د الحليب ماشي شي حاجه، ومرة اخرى ان شاء الله نجي، راه غنجي نضيف عندك. الله يشوف من حالك. امين. الله امين. الله يعمر يدك. امين. الله يحيد امين. عليك الغيار. امين يا ربي. الا امين. واخا على اوراق الله يطبعهم لك. لا امين. ليك ولا لوليداتك. امين يا ربي يا ربي. وليداتك. وإلا وقفت على طريق الله يسرح لك طريق في الضيق باذن الله سامي العلي. بحال اللي كنبوسو المهم. الله يجعلك تلاقي ديك خاوي وتردوا عنا باذن الله. آمين. باذن الله الله السميع العليم آمين. والفرقان العظيم. امين وجدودك ووالديك، امين. انا جيت غير زيارة وخفيفة وغاديه، ومني غنولي نجي ان شاء الله نجي عندك. هلا يخطيك. عيط لك هذا الوالي صالح، جيت زرت والله يكمل بالخير. امين، هلا يخطيك، الله يخليك لينا بركه. هو راكي يسر البركة د الله تا نتيا. هو اللي يسر لك بهذه المشية. امين يا ربي، فمك هو اللي الله. يسر لك الله تعالى وتعالى. آمين. بالاذن ان شاء الله. الله يهنيك الحبيبه، الله يهنيك، خليتك راحة الله. الله يلا يخلينا. خليتكم على خير. الله يرحم.